اليوم يوم مو عادي، اليوم سهرة جنونية، اليوم من أهم الأيام في تاريخ دوري أبطال أوروبا هذا الموسم. 36 فريق كلهم راح يلعبون بنفس التوقيت. الله أكبر، ماكو هيجي تحير المن تباوع، ايش راح تباوع يعني، ايش راح تباوع؟ حتى اذا تتابع فريقك وبدك تعرف النتائج الاخرى ما راح تقدر، يعني كلهم بنفس التوقيت، راح تظل تقلب من هنا وتجيبها من هنا. 18 مباراة بتوقيت واحد. اليوم راح يكون المباراة الأخيرة بالدور الأول، يعني اليوم راح نعرف رسميا الثمانية المتأهلين للدور القادم. اليوم هواي أمور راح تنحسم، منها اللي راح يتأهل أول ثمانية، واللي راح يلعب ملحق، واللي راح يودع. فاليوم مباريات جدا مثيرة. كل التوفيق للفرق وحصد بطاقة التأهل للدور القادم والتخلص من الملحق. الملحق دوخة وكذا وتعال ودي وجي، بس لكن فريق يخاف من عنده، خاف اليوم للملحق.